Turn on bar LED. Okay, turning on bar LED. Close living room curtain. Okay, closing curtain. دلوقتي هنشوف نظام السمارت هوم بعد ما ركب. عندنا ده البرنامج نقدر نتحكم في كل الإضاءات زي ما احنا شايفين. ده كيتشن ليد. بقدر أتحكم من أي مكان بره البيت عن طريق الموبايل والإنترنت. طبعا يفضل إن الكلام ده يتعمل حسابه في التأسيس، لكن في إمكانية إن هو يتعمل الشقة أوريدي متشطبة على حسب شبكة الكهرباء اللي أوريدي متنفذة في الشقة. وهنا ممكن أطفي كله عن طريق بوتون واحد. Turn on kitchen light. Okay, turning on kitchen light. Turn on bar LED. Okay, turning on bar LED. Okay Google. Turn on all lights. Okay, turning on all lights. Okay Google. Turn off living room light. Got it, turning off 3 lights. Okay Google. Turn off all lights. Okay, turning off all lights. بقدر ان انا بتحكم من هنا عن طريق الموبايل، وبقدر كمان ان انا بتحكم عن طريق المفاتيح. لو عملت كده مثلا هو طفى النور اللي فوقيه، عملت كده طفى شغل النور كده، طفى النور اللي هنا ده تمام كده شغله، وبيديني اكشوال فيدباك على الابلكيشن. مثلا ده هنا المنظر ده السبوت تمام. انا عملت كده تمام، هو فصل هنا، اشغله تاني اشتغل. البار اللي تحت ده مثلا طفيته شغله تاني، نفس الكلام بالنسبه للباقي كله. بلس احنا في عندنا اوبشن ان هو هنا بيقدر يبعت لي درجه الحراره والرطوبه. وطبعا درجه الحراره دي انا حاططها سنسور جوه البوكس بتاع اللوحه، وانا حاطه فوق المطبخ درجه الحراره الدنيا حر شويه. بلس ان انا عندي هنا حاجه تانية، لو احنا شايفين فوق عندي هنا ليد بقدر اتحكم في الكالر بتاعه زي ما انا بختار من الابلكيشن بالشكل ده. نخليه ابيض، ممكن اخلي اي لون انا عايزه فيه خالص. البوردة فيها بيلت ان واي فاي، بتكونكت على الواي فاي كونكشن بتاعتنا باليوزر نيم والباسورد، وبتبقى متسجله في البرنامج. فطبعا لو اتغيرت تبقى مشكله ان انا احتاج ابرمج اللوحه تاني. فانا عملت خاصيه ان انا بقدر ان انا في خلال الوقت لو هي فصلت الكونكشن بتاعتها بتحول نفسها اوتوماتيك لاكسس بوينت، بحيث ان انا بقدر ان انا اكونكت على البورده نفسها، وبدخل اغير اليوزر نيم والباسورد من عن طريق الموبايل من غير ما ابرمج، من غير ما اعمل اي حاجه خالص، وبعد كده بتكونكت عادي. Turn on light. Okay, turning on 4 lights.
lights. turn off lights. Okay, turning 4 lights off. turn living room light on. Okay, turning on 3 lights. turn living room light off. Sure, turning 3 lights off. دلوقتي هنشوف الستارة بعد ما اتركبت في السيطرة على الموبايل. Open living room curtain. Okay, opening curtain. Okay Google. Close living room curtain. Okay, closing curtain. أنا دلوقتي غيرت التركيب بتاع الستارة فبيفتح من ناحية واحدة، بس إن إحنا ممكن نستخدم الأوبشن ده ستارة دبل أو ستارة جزء واحد، وده تعديل ممكن يتعمل لأي ستارة أوريدي راكبة، مش بنحتاج إن إحنا نغير حاجة في الستارة. في برضه اوبشن كمان ان احنا ممكن اظبط تايمر هو يفتح اي نور او يفتح الستاره ويقفلها في وقت معين كل يوم، عن طريق ان انا بدخل الستارت تايم والستوب تايم بتاعي بربطه على الاوتبوت بتاعي اللي انا بختاره، وبدخل مثلا عايزه مثلا يفتح الساعه 6 الصبح كل يوم مثلا او 5 الصبح، تمام، ويقفل مثلا على المغرب وليكن مثلا الساعه وليكن مثلا 7، تمام، أو 6 7 مثلا بي ام. اوكي فبلاقيه هنا اتسايب عندي، هو مثلا يعني يعمل ستارت وستوب في الاوقات اللي انا بعملها. ده ممكن يظبط زي ما قلنا على باريزة، على النور، على الستارة، على اي حاجة، هو اوتوماتيك كل يوم بينفذ الكود.